قصيدة تقول: راقبت مر الورد وهرفت في الدشيار، جنح الفراش انكسر والنملة حاضنته، النملة تخشى الذنب شالت جنح مكسور، جنح الفراش ذنب والذنب ما خفته، جناز جناز حتى النمل من تقتل الفراش، الورد ينصب عزا والعبرة خانكته، يذبل يذبل يذب البتل لو ما اجى المحبوب، ويفوح من عطر والريح ما خدته، ملهوفة كل ما يسمت ابن الفراش يعود، يحضن بيده الغصن يحجيها سالفته، الراد يحمي الوطن لازم فراش يجيب، يزرع الصحراء ورد ينسالي طائفته، مبيوق عطر الورد ببلاد عاشت خوف، الظلم بيها انتشر والعين شايفته، ما عاتباني الورد والعتب على الفلاح، ببلادي كثرت فلح والزين ما شفته، الفلح صار وترع المودة هالأيام، المودة تحصد ورد والشوك عايفته، ببغداد ما ظل ورد ولا ظل فراش يطير، مو هي أصل الورد شو هسه هاملته، تاريخ تاريخ إلها ومجد، روح اقرأ بالتاريخ، هولاكو قبلك غزة وبغداد منصورة، مهيوبة ما تنحني وبصر النخل ناطور، واربيل عدها جبل يحميها بصخورة، غصن الورد ما ذبل والقاع بيها حسين، ايد الحقد لمسته والوانة مثبورة، يلتعتدع للورد ما تدري بالعباس، عباس حامل ورد بجفوف مبتورة، عباس حامل ورد بجفوف مبتورة، سلامتك.